بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نستقبل إن شاء الله تعالى إلى حل فرض شامل ثلاثي الثاني السنة الأولى ثانوي جدار مشترك. اف دالة معرفة على كما يلي: اف اكس تساوي اكس مربع ناقص 4 زائد 3. السؤال الأول: اكتب اف اكس على شكل مستطيل بقشائر. اف اكس تساوي اكس زائد ا مربع زائد ب. مجاهيل هنا هما ا و ب، حيث أ و ب عددان حقيقيان يطلب تعيينهما. السؤال الثاني: أدرس اتجاه تغير الدالة اف على المجالين ناقص 2 و 2 زائد ما لا نهاية. السؤال الثالث: بين أن سي اف هو صورة منحنى الدالة مربع بانسحاب يطلب تعيينه. السؤال الرابع: مثل بدقة المنحنى سي اف على المساعد المتجانس. السؤال الخامس: عين بيانيا حلول المعادلة اف اكس تساوي 0 وتحقق مساحة النتائج حسابيا. السؤال السادس: عين بيانيا إشارة اف دو اكس وتحقق مساحة النتائج حسابيا. السؤال السابع: مثل على نفس المعلم المنحنى سي جي الممثل للدالة جي المعرفة كما يلي: جي دو اكس ناقص اكس زائد 3 دالة تألفية. عين بيانيا حلول المعادلة اف اكس تساوي جي دي اكس ومتراجحة اف اكس أقل تماما من جي دي اكس. المشكلة هنا جماعة في هذا النموذج: الخطأ في نتائج أ و ب يعني الصفر، يعني الفرض بكل راح لك. ركز معايا مليح وركز على طرق التحقق. الحل: السؤال الأول: تعيين أ و ب. الطريقة المقصودة هنا هي الطريقة تاع المطابقة. انشر ثم قارن. اف دو اكس ماذا تساوي اكس زائد ا مربع زائد ب. ننشر اكس مربع يعني الأول مربع زائد الثاني مربع ا مربع زائد 2 في ا في اكس زائد ماذا زائد ب. من بعد رتب اكس مربع زائد 2 ا اكس هاي زائد 2 ا اكس زائد ماذا ا مربع زائد ب هاي ا مربع زائد ب. بمعنى الحد الأول هو اكس مربع، الحد الثاني 2 ا اكس، والحد الأخير هذا يعتبر رقم ا مربع زائد ب. هذه يا جماعة نقارنوها بالمقارنة لا بالمطابقة مع العبارة المعطاس. عبارة اف دو اكس المعطاس هي اكس مربع ناقص 4 اكس زائد 3. ماذا نجد؟ ركز معايا، شوف معايا هنا اف اكس اكس مربع، هنا ثاني عندنا اف اكس اكس مربع. قارن معامل اكس هنا ماذا يساوي 2 ا، معامل اكس هنا ماذا يساوي ناقص 4، بمعنى 2 ا يساوي ناقص 4. وعندنا ما وراء الاكس، هنا ما وراء الاكس هو 3 وهنا ما وراء الاكس هو ا مربع زائد 3، اذا ا مربع زائد ب تساوي 3. نجد ماذا؟ 2 ا تساوي ماذا؟ ناقص 4 و ا مربع زائد ب ماذا تساوي؟ تساوي 3. هنا رانا أمام حل جملة. هذه المعادلة الأولى وهذه الثانية. قال من المعادلة الأولى ماذا نجد أ ماذا تساوي؟ أ تساوي ناقص 4 قسمة 2. ناقص 4 قسمة 2 النتيجة أ تساوي ناقص 2. ناقص 2. سي بون. بالتعويض في المعادلة الثانية ماذا نجد؟ عندنا ا مربع ناقص 2 مربع، معليش نكتبوها، ناقص 2 مربع زائد ب ماذا تساوي 3، بمعنى 4 زائد ب تساوي 3. ب تساوي 4 ننقلوها للطرف الثاني، واش راح نلقاو؟ 3 ناقص 4، إذا ب تساوي ناقص 1. هاي ب تساوي ناقص 1. هاي النتيجة الثنائية ا ب ماذا تساوي؟ الأ تاعنا تساوي ناقص 2 والبي تاعنا ماذا تساوي؟ ناقص 1. يعني عبارة اف دو اكس اللي راح نكملو بها الفرض هذا وش هي؟ تكتب على شكل اكس زائد ا، ونعاودها لك لهنا زائد مربع زائد بي تساوي اكس، الأ تاعنا هاي ناقص 2 مربع زائد بي هاي ناقص 1 هاي اف اكس. هذه العبارة اللي راح نكملو بها خدمتنا. أنا قلت لكم في البداية
قلنا الخطأ هنا في النتائج تاع أو بي يعني الصفر، يعني الفرق بكل راح لك. هنا عموما تلقى الأساسي دايما يبدوكم يقول لك ناخذ في الجزء الثاني ناخذ أ و بي، ويبدوهم لكم ديما كيتغلط تسمى لك زوج مقتلات ثلاثة. لا علينا نتعلم تحقق مساحة النتائج كما ما في نصيكم، ما تخدمش هكاك برك بلا فهمها، تحقق مساحة النتائج تاعك. هنا إلى التحقق كاين طرق بزاف. تحب مثلا مثل طريقة كنقولو مثلا صورة الواحد هنا الصورة تاع الواحد هنا بالعبارة هذه: واحد ناقص اثنين ناقص واحد مربع كم يساوي واحد، واحد ناقص واحد كم يساوي صفر. كون تحسب الصورة بالواحد هنا ما تلقاش صفر تسماك غلط. وكون تحسب هنا اف واحد بالعبارة القديمة وهذيك العبارة الجديدة، اف واحد تساوي واحد ناقص أربعة زائد ثلاثة، واحد وثلاثة كم؟ أربعة ناقص أربعة صفر. سمع عملك صحيح. والله تعاود تنشر، والله تنشر. كون تعاود تنشر هذه للتحقق تنشر. للتحقق غنكتب لك هنا للتحقق انشر فقط. راح ننشرها. كون تنشرها بقى تلقاها العبارة الأولى. كون ننشرو حنا إكس ناقص اثنين مربع ناقص واحد، ننشرها. عندي إكس مربع ناقص اثنين في الأول التالي ناقص أربعة إكس زائد ثاني مربع أربعة ناقص واحد. أربعة ناقص واحد كم تساوي؟ تساوي ثلاثة. سما واش راح نلقاو؟ إكس مربع ناقص أربعة إكس زائد ثلاثة. الطريقة هذه ثاني مليحة. هاك لقيت العبارة الأولى خلاص، بمعنى هذه هي صح، هذه معناتها عملك صحيح. سير. السؤال الثاني قالك اضرب اتجاه التغير. ركزوا معنا في اتجاه التغير. اتجاه التغير دوكا نكمل بالعبارة، نكملو خدمة بالعبارة الجديدة. ركزوا. ثانيا اتجاه تغير دال اف. العبارة تاعنا نخدمو بها هي هذه: اف اكس تساوي اكس ناقص اثنين مربع ناقص واحد. نكملو خدمتنا بهذه. هايا نبداو على المجال، على المجال ناقص ما لا نهاية مدى اثنين، ناقص ما هي اثنين. دوكا نفرض اكس واحد و اكس اثنين ينتميان الى المجال ناقص ما لا نهاية مدى اثنين. هنا جماعة بنسهلو عليكم الأمر، اكتب ديما هكا اكس واحد ومن بعد اكس اثنين ومن بعد الرقم هاك. مادام عندك انت في المجال ناقص ما لا نهاية، الاتجاه هنا راح يكون يسار يسار يسار. ومادامك غالق على الرقم، مادامك غالق جهة اثنين، تسمى هنا لازمك تزيد تساوي. هذا هو أهم سطر، هذا هو أهم سطر. بالنسبة للأولويات يا جماعة قريناها في الحصر. نتا كنقول لك مثلا عندي حصر تاع هذه، خلينا نقولوا اكس، انا بديت الاكس وانت توظفو. هنايا الخدمة تاعنا نبداوها ديما بالحاجة اللي حدا اكس. هنايا ضيف ناقص اثنين ومن بعد ربع ومن بعد نقص واحد، يعني بعد على الاكس بشوية. اكس ضيف لها ناقص اثنين ومن بعد ربع ومن بعد ضيف ناقص واحد تاعك وخلاص. إذا هنا نقاط نتوما عبرو: نضيف ناقص اثنين، كي تزيد ناقص اثنين زيدها لهم كامل، زيدها لهذا ولهذا ولهذا. واش راح نلقى؟ اكس واحد ناقص اثنين أقل من اكس اثنين ناقص اثنين أقل يساوي صفر. شوفوا يا جماعة، هذا الحد الثالث هذا علاه نكتبوه باه يولي هنا برك بلي القوسين اسكو موجبين ولا سالبين كيما هنا. هذا يقول لنا بلي القوسان سالبان. تسمى الخطوة اللي جاية دوكا كي تربع بدل، نربع نغير الاتجاه، تسمى باه يولي هكا. هاي بدا بالاتجاه بدلو به ما تنساش. هنا عندنا اكس واحد ناقص اثنين مربع أكبر من اكس اثنين ناقص اثنين مربع. ختاما نضيف ناقص واحد. نضيف ناقص واحد كيزيد ناقص واحد ما يصرا والو، كتزيد ديما زيد الطرفين كما قريتو في الحصر. اكس واحد ناقص اثنين مربع ناقص واحد أكبر من اكس اثنين ناقص اثنين مربع ناقص واحد. سي بون، خلصنا خدمتنا. نهضرو باللغة تاع اف. دركا هادي واش هي؟ هذه هي اف دو اكس أكبر من اف اكس واحد أكبر من اف اكس اثنين. هاي أطرنا البداية تاعنا واش هي؟ البداية هي اكس واحد أقل من اكس اثنين، والنهاية هاي النهاية. دوكا انت كتقارن البداية مع النهاية، واش لقيت؟ فهمنا واش لقيت، واش صرا. بديناها بأقل، بديناها بأصغر، خلصناها بأكبر. تسمى الاتجاه واش بيه تغير. مادام تغير الاتجاه ما طبيعة الدالة هنا واش نقولو؟ متناقصة.
إذا هنا واش نقولو بلي اف متناقصة تماما على المجال الأول، على المجال ماذا؟ ناقص ما لا نهاية 2 ناقص ما لا 2 بطريقة مماثلة على المجال الثاني، على المجال الثاني اللي فهم الإجابة هنا الإجابة راح تجي ساهلة. 2 زائد ما لا نهاية، ركز معايا هنا نفس الشيء، يبدا بنفس المنطلق اكس واحد اكس 2 يساويان إلى المجال 2 زائد ما لا نهاية. قلنا هاد الكتابة اكس واحد و اكس 2 باه نسهلو لكم الأمر ديما كتبها هكا، هادو ميتقاسوش خلاص بالدرجة. هنا الاتجاه، شكون اللي راه حط لنا الاتجاه؟ مادام عندي زائد ما لا نهاية اتجاه يمين، هنايا اسكو زد لي تساوي جيس الرقم ولا لا؟ نزيد تساوي باسكو رانا غالقين على الرقم. ها تساوي، عاود نفس الكتابة. هاهي الخطوات عندنا نضيف ناقص 2 نزيدها لهم في 3 اكس واحد ناقص 2 أكبر اكس 2 ناقص 2 أكبر يساوي ماذا؟ 0. تسمى هنا واش نقولو؟ القوسان واش بهم؟ موجبان. باش محتمل تكتب انت هادي قوسان موجبان كيتربع متبدلش. دوكا الخطوة هادي راح نقولو مربع، كي نربع نحافظ على الاتجاه خليه هكا. إذا هنا واش راح نكتب؟ اكس واحد ناقص 2 مربع أكبر اكس 2 ناقص 2 مربع. ختاما نضيف ناقص 1 نزيد ناقص 1 ما يصرا والو، ما راح يصرا والو. دونك هنا تبقى أكبر، هنا اكس واحد ناقص 2 مربع ناقص 1، وهنا اكس 2 ناقص 2 مربع ناقص 1. سي بون. هذه يا جماعة هي اف، هذه هي اف اكس واحد أكبر من اف اكس 2. أطرنا البداية بديناها بأكبر وباقي خلصناها بأكبر. تسمى ما هو اتجاه التغير الدال على المجال هذا؟ نقولو اف متزايدة تماما على المجال الثاني، على المجال 2 زائد ما لا نهاية. اتجاه التغير الثاني يا جماعة كنت غلط فيه تدير 0، زعما تقدر تقول التمرين كل راح لي. نعطيكم فكرة من الذهب للتحقق من صحة اتجاه التغير. هنا لقيناها دالة على متناقصة ومن بعد واش متزايدة. الخلاصة اتجاه التغير نلخصوها فيه في جدول التغيرات. نطلبوا لكم ورا هذه جدول التغيرات هو خلاصة ما سبق ذكره. هذا ما كان. نركز. شوف هنا جدول التغيرات. شوف لهنا هو قالنا درس اتجاه التغير المجالين. غادي نزيدكم هنا سؤال ثم شكل جدول التغيرات. هنا نزيدوها ثم شكل جدول التغيرات باش يجي الموضوع شامل. جدول التغيرات، جدول التغيرات هو خلاصة ما سبق ذكره كما هضرنا. ركز، عندي هنا قيم اكس وهنا اف دو اكس. عندنا هنا ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. ناقص ما لا 2 لقينا الدالة على متناقصة، 2 زائد ما لا لقيناها متزايدة. هنا حطينا الصورة تاع 2، الصورة تاع 2 ديما تجي الرقم اللي خارج القوس. هاي العبارة حطها ديما قدامك، عبارة اف دي اكس هاهي اف دي اكس تساوي اكس ناقص 2 مربع ناقص 1. بمعنى صورة ناقص صورة 2 عفوا واش تساوي هذا الرقم ناقص 1 ناقص 1. هذه هي القيمة الحدية المحلية للصورة. اللي ما فهمش عندنا اف دو اكس ماذا تساوي؟ تساوي اكس ناقص 2 مربع ناقص 1. عوض اكس ب2 ماذا نجد؟ اف 2 تساوي 2 ناقص 2 مربع ناقص 1. هذا هو صفر. النتيجة ماذا تساوي؟ ناقص 1. ناقص 1 اللي لقيتها هنا نكتبها هنا. هذا مكان. سي بون. سي بون. في الكلام دابا خلينا نختمو بها من بعد. السؤال اللي وراه السؤال هذا ثاني جديد. عندنا ثالثا واش قال لك هنايا؟ بيان ان سي اف هو صورة منحنى الدالة مربع بانسحاب شعاعه ك يطلب تعيينه. هذا سؤال ثاني جديد. هنا راح نتعلمو نرسمو. شوف لهنا كاين طريقتين. الطريقة الأولى يا جماعة حفظا، هنا كل واحد يتبع طريقة أستاذو. هنا عندنا لدينا حنا اف دو اكس واش تساوي اكس ناقص 2 مربع ناقص 1. تقدر تجاوب انت مباشرة بالطريقة هذه مقبولة.
قال سي اف، جاوب كما سقساك بعد ديروا الاجابه منها. سي اف هو سورس وكمل، هو صورة منحنى الدالة مربع بانسحاب شعاعه. ما هو شعاعه؟ شعاعه هكا تقرا المركبات تقراهم مباشرة. مركبات هذا اللي داخل الأقواس نعكسوه، سجل الهضرة هذه اللي داخل الأقواس عكسو، وهذا اللي خارج الأقواس خليه كيما راهو. دونك هذا كينعكسو المعاكس تاعو هو 2، وهذا يبقى كيما راهو ناقص 1. كمعلومة المركبات هكا هما بعد القيمة الحدية 2 ناقص 1. ها واش طلع 2 ناقص 1 هي بعد مركبات الشعاع هكا، هادي عام بها راهو سي بون. الطريقة الثانية هادي فهم، هادي نصبرها ننسى بلي سي اف هو صح صوص دالة مربع. الطريقة سهلة، واش تكتب لنا هنا على الورقة اف اكس واش تساوي لنا اكس ناقص 2 مربع ناقص 1. تقول نضع اف دو اكس تساوي ايكغيك، هادي كنسميوها ايكغيك. واش تساوي لنا اكس ناقص 2 مربع ناقص 1. ناقص 1 ننقلها هنا معناتها ايكغيك زائد 1 واش تساوي اكس ناقص 2 مربع. سي بون. دركا المقدار هذا ونسميوه ايكغيك كبيرة، هذا ايكغيك كبيرة، والقوس هذه نسميوها واش اكس كبيرة، كون هذه نسميوها اكس كبيرة. ماذا نجد ايكغيك تساوي اكس مربع. هذه هي عبارة الدالة مربع. تعاود تكتب نفس الإجابة، تقول له سي اف هو صورة منحنى الدالة مربع بانسحاب شعاعه شنو المركبة تاعو كيما هضرنا قبيل. هنا اللي داخل الأقواس عكسو، واللي خارج الأقواس خليه. هنا 2 تكتب 2، وهنا واش كتب لنا ناقص 1. كنت تخدم في كارت اللي داخل الأقواس نعكسوه، كون هذا تعكسو تلقى 2، وهذا هنا ثاني تعكسو تلقى ناقص 1. بصح كون تخدم بهذه اللي داخل الأقواس عكسو، وهذا اللي خارج الأقواس خليه كيما راه. المهم الكا جماعة هو بعد القيمة الحدية 2 ناقص 1. هكا تشوف سي بون. هذا السؤال فهمناه. زيد قالك مثل بدقة منحنى على مال متعدد المستجنس. الإنشاء، ركز معايا في الإنشاء. إنشاء لازم له تحضير. الإنشاء واش لازمنا؟ لازمنا جدول مساعد للدالة الجديدة. الدالة الجديدة هي عبارتها إيكغيك واش تساوي إكس مربع. دير لنا جدول مساعد لهنا. إيكغيك تساوي إكس مربع. من أجل فرض قيمة الإكس وتلقى إيكغيك. لما إكس يساوي 0 إيكغيك ماذا يساوي 0. إكس يساوي 1 من أجل إكس يساوي 1 نجد إيكغيك 1. من أجل إكس يساوي 2 إيكغيك ماذا يساوي 4. خلاص هذه كاسك فيك. وزيدنا مركبتي شعاع كا. الكا ما هي مركبتها 2 ناقص 1. سي بون. الإنشاء تاعنا هاكا راح يكون. ركز. هذا جماعة هنا عندنا معلم قديم ومعلم جديد. شعاع الوحدة عندي او اي جي، وهذا اف دو اكس وهذا اكس. وهذا معلم قديم. المعلم الجديد المبدأ تاعو هو رأس السهم. الكا تاعنا هو 2 ناقص 1. الصفر عندك 1 وعندي هنا 2 وناقص 1. هاهي ناقص 1. تسمى رأس السهم هو مبدأ المعلم الجديد. رأس السهم هو مبدأ المعلم الجديد. هي بأوفسها تاعنا. ركز. المعلم الجديد. أشياء الوحدة جماعة. هذا معلم جديد. صح. أشياء الوحدة لازم كيما القدم كيما الجدد. هكا يجي رسم دقيق. أشياء الوحدة إذا كان هنا خدمت ب1 سنتيمتر، هنا ثاني لازم 1، وهنا ثاني أيضا 1. هايا نقط هادو الجماعة اللي وجدت لي هادو رسمهم في المعلم الجديد. هايا واش نقولو؟ صورة 0 ماذا تساوي؟ صورة 0 صفر
الصورة تاع واحد يخرج لك المنحنى مسحوب خاص. صورة 2 ماذا تساوي 4. وكمل ما تحبسش هنا، يعني كمل المنحنى يطلع. هنا أكمل بالتناظر. إلا حبيت الصورة تاع ناقص واحد مربع ثاني واحد، ناقص واحد مربع ثاني واحد، ناقص واحد صورة واحد، الله كمل بالتناظر. الناظرة هذه هي هذه كيف هنا بدي عندي تدريجتين، هنا ثاني تدريجتين. والله تحب تقول ناقص 2 الصورة تحوش هي 4 أيضا كيف. ركز معايا. دوكا كيف تعرف بلي المنحنى تاعك راهو صحيح ودقيق. هذا هو سي اف. شوف كمعلومة جماعة، كمعلومة المعلم الجديد الوظيفة تاعو رسم فقط. المعلم الجديد وظيفته رسم فقط. يعني الأسئلة اللي راح يجيوكم على الرسم كما حل المعادلة بيانيا، اخدم بالمعلم القديم، ما تخدمش بالجديد. غادي نكتب لك هنا هام جدا المعلم الجديد ما وظيفته؟ الرسم فقط، ما عنده حتى وظيفة أخرى. داكور. تسمى الأسئلة اللي راح يجوني من بعد يتخدموا بالقديم بالكحل. شوف هنا نعطيك الدليل بلي الرسم تاعك صحيح. عطيني صورة 0، نعطيك الدليل بلي تخدم بالقديم ما تخدمش بالجديد. ما هي صورة 0 هنا؟ تساوي ماذا 3 أخي 0 مربع راح ناقص 4 في 0 راحت، نتيجة ماذا تساوي 3. شوف معايا الصورة تاع 0 انت كون تخدم بالجديد راك تقرا 0، بصح كون تخدم بالقديم صورة 0 قدها تساوي قرا 1 2 3. تسمى هذا الدليل بلي تكمل خدمتك بالمعلم القديم، تسمى ما تحفظ لنا ما والو. داكور. ها يا جماعة ثبتوا لنا المعلومات. نكمل الجزء الثاني الحصة القادمة إن شاء الله. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل السؤال الخامس. تعيين حلول المعادلة f de x تساوي 0. السؤال الأول بيانيا يا جماعة. شوف معايا f x تساوي 0 قلنا نخدمو بمعلم القديم. f x تساوي 0 تصنت مستقيم معادلته y يساوي 0 اللي هو محور فواصل هكا. راح تلقاه يقطع المنحنى في زوج نقط. النقطة الأولى فاصلة 3، النقطة الثانية فاصلة 1. هذا الشيء اللي خدمته عبر عليه. واش نقولو حلول المعادلة هي فواصل ماذا؟ نقاط تقاطع CF ومحور الفواصل. والمحور الفواصل الله نقولو هو المستقيم ذو المعادلة. ما هي المعادلة؟ y تساوي 0. درنا مجموعة الحلول. هنا S ماذا تساوي؟ الواحد و3. وقلنا الأسئلة اللي تجيبكم تخدم بالمعلم القديم، المعلم الجديد اللي ما يحتاجوش. حتى دركا نقدر نحيو باه ما تخلطلكمش الأمور. ما يحتاجوش. سي بون اوكي. دركا حسابيا يا جماعة. حسابيا في رايك. عطيونا رايكم. اسكو نخدم بالعبارة الأولى كي نقول أنا f de x، كي نقول f de x تساوي 0 وين عبارة اللي لازمك تخير. اسكو نخدمو بهادي x مربع ناقص 4x زائد 3 تساوي 0، ولا نخدمو بالعبارة اللي لقينا حنايا x ناقص 2 مربع ناقص 1، العبارة جديدة يعني تساوي 0. هنا اللي راح تجيك من الأسهل، هادي ما زلتو ما قريتوهاش. تقراها في الثلاثي الثالث في الحل معظم الدرجة الثانية. شوف لهنا حنا نعرفو دوكا نحلو معادلة باستعمال المتطابقات ولا باستعمال العام والشرط. المهم معادلة من الدرجة الثانية يا جماعة حولها إلى جداء معدوم. دونك نخيرو العبارة الثانية x ناقص 2 مربع ناقص 1. هادي كنقدرو نكتبوها ناقص 1 مربع ماذا تساوي 0. هادي بمثابة واش a مربع ناقص b مربع متطابقة شهر رقم 3. تسمع هادي هي a وهادي هي البي باش تفهمو برك. هادي كيف نكتبوها عارضة في عارضة تساوي 0 وراك خلصت تلقى نفس النتائج.
ها واش نقولو أ اللي هي القوس ناقص البي ناقص واحد في القوس زائد واحد. ها يكتب داخل القوس عندنا إكس ناقص اثنين، هنا ثاني إكس ناقص اثنين، سي بون. هاي إكس ناقص اثنين ناقص واحد، النتيجة ماذا تساوي؟ إكس ناقص ثلاثة ضرب ناقص اثنين زائد واحد كم تساوي ناقص واحد، إكس ناقص واحد، النتيجة ماذا تساوي؟ صفر. جداء معدوم. ها واش نقول هنا؟ إكس ناقص ثلاثة تساوي صفر أول، إكس ناقص واحد تساوي صفر، واش معناتها؟ إكس تساوي ثلاثة أول، إكس تساوي واحد. إذا إس ماذا تساوي؟ تساوي الواحد وثلاثة. هذا الدليل بلي الخدمة تاعك صحيحة، كون جا الرسم موش دقيق محال راح تخرج لك هكا. ها الإجابة البيانية تسمى تنطبق مع واش مع الحسابية. هذا الدليل بلي الرسم مليح. روحو فيه. زين قال لك عين بيانيا إشارة اف دو إكس. هاي تعيين سادسا، تعيين إشارة اف دو إكس. نظموها هكا، اكتب ألف بيانيا إشارة اف دو إكس. يا جماعة كفاية نعيدوها بيانيا، خلينا نخدمو باللغة تاع فوق وتحت. وقلنا من قبل ما تخلطوناش الأمور، كي نقول لك اف موجبة مش معناتها نسيطة. شتي الجزء هذا اللي فوق محور الفواصل من هنا حتى لهنا، هذا واش بيه خي موجب، وهذا الفي الصغير هذا خي سالب، هذا سالب، وهنا هذا واش بيه موجب. انعدامها وين صار الانعدام؟ خلاص. تسمى أحسن طريقة هنا لاستخراج جدول إشارة بيانية. أحسن طريقة إكس اف دو إكس. شوف معايا هاكا، شوف هنا كي تعود راه تمشي هكا فوق المنحنى. هنايا الإشارة عندك هنا زي ما خي موجبة، تسمى تملأ الخانة هذه ومن بعد هذه عندي موجبة، هاي موجبة. ومن بعد واش لقينا؟ لقينا انعدام، هو انعدام. ومن بعد واش لقيت إشارة سالبة، هاي سالبة. ومن بعد لقيت انعدام. ومن بعد واش لقيت موجب. خلصت. دوكا الأرقام يا جماعة، الأرقام اللي فوق الدوائر هاسم. هنايا عندي الواحد فوق الدائرة الأولى، وفوق الدائرة الثانية عندي ثلاثة. وحط مجموع التعريف تاعك، مجموع التعريف ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية، وخرج الجدول وحده. سي بون. كي تحب نهضرو دوك بلغة الرياضيات تقدر تقول عندما جا ناقص ما لا نهاية واحد و ثلاثة زائد ما لا نهاية، المنحنى فوق محور الفواصل تسمى الإشارة اف إكس موجبة. وعندما جا الواحد ثلاثة المنحنى تحت محور الفواصل إشارة اف إكس سالبة. وعند الواحد وعند ثلاثة تسمى عندي انعدام. هذا ما كان. دركا المشكلة في الإشارة حسابيا كيف راح نديرو؟ حسابيا يا جماعة. هذه اللي قراوها مع الأساتذة السحب تقدر طيح لهم، اللي ما قراوهاش ما طيحلهمش. حسابيا هاي لازمني جدول هنايا باه نعيدو الإشارة إكس ناقص اثنين هذه مربع ناقص واحد. خي هذه اف دو إكس تاعنا اللي خيرنا قبيل، عبارتها على شكل جدائي. هي هذه اف إكس ماذا تساوي؟ كي حللناها قبل هكا خرجت. هنا بعد الحساب وجدنا سابقا إكس ناقص ثلاثة مضروبة في إكس ناقص واحد. هكا تشوف سبب ما كان نعاودو الخدمة. هنا كي درنا التحليل تاع هادي هكا لقيناها هكا. دركا أنا سؤالي لمعرفة إشارة جداء هكا تشوف من العمل. لمعرفة إشارة جداء من العمل كيف راح دير؟ هنا راك تعود تقول هذا موجب وهذا موجب. هكا كنت ديت لي نصف الإجابة. قد يكون هذا سالب وهذا سالب، السالب ثاني يبدا موجب. دونك لهنا واش لازمنا نديرو؟ واش نديرو؟ لازمنا جدول. الإجابة استعن بجدول. شوف ركز. إكس ناقص ثلاثة جماعة نحضروا له السهم تاعو هو أين ينعدم. يعني واش تحط في بلاصة إكس باه النتيجة تخرج الصفر. أنا نقول ثلاثة ناقص ثلاثة تساوي صفر، معناتها هي تعدم عند ثلاثة. تعدم عند ثلاثة. وكي تقراو الدالة تاع الفيس تقراو الأمر هذا. هنا عندي شكون اللي راح يحط لنا الإشارات؟ هذا موجب، معناتها الإشارة هنا كيف راح تكون عكس، وهذه الإشارة راح تكون نفس، معناتها بالدارجة تكون واحدة بواحدة. هنا زايد، هنا راح تكون ناقص، هنا راح تكون زايد. باه نفهمها لك عطيني رقم قبل ثلاثة مثلا واحد. كي تقول واحد ناقص ثلاثة تجي ناقص اثنين تسمى الإشارة سالبة.
عطينا رقم ورا 3 تولي 5 5 ناقص 3 خي 2 تسمى موجبة، تبع ما تبقاش تعوض. حط الإشارة وحدة بوحدة، تجي في الدرجة الأولى عكس نفس. هنا موجبة حط ناقص كيتلقى الانعدام بدل وخلصت. وجات هنا سالبة، هنا حط زائد وهنا ناقص، صاي المهم تجي وحدة بوحدة وخلاص. أوكي هاي الإشارة تاع إكس ناقص واحد. ما هي إشارة إكس ناقص واحد؟ أين ينعدم إكس ناقص واحد؟ عند الواحد. بنفس الطريقة مادام هذا موجب هاك هنا واش راح تكون سالبة وهنا راح تكون موجبة، صاي وجدت لي الأسهم تاعي. هنا البداية ديما ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية ناقص ما لا زائد ما لا نهاية. هيا نلخص الإجابة في جدول، دوك تلقاه نفس الإجابة زي قبيل. شوف دوك تلقاه نفس الإشارة هادي، دوك تلقاها هي بعد. هاي ها جدول الإشارة يا جماعة، ركزوا. هاي كتبنا هنا إكس، هنا إكس ناقص 3 ومن بعد إكس ناقص واحد ومن بعد الجدول هذاك هو اف اكس تاعك، هو اف اكس. نروح اوكي ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. هايا الأرقام اللي عندنا فوق الأسهم، عندنا الواحد وعندنا 3. الواحد ها واحد يعدم الثاني يعدم الجداء، 3 يعدم الأول يعدم الجداء. الظواهر هادو يا جماعة هاكا تقرا. لما إكس يساوي 3 ينعدم الحد الأول، لما إكس يساوي 1 ينعدم الحد الثاني. حاجة ما تستحفظ كلشي يتفهم. هنا قلنا هذا موجب، الإشارات كنت قادر هادو نحضرهم باش كي تتعلم عاد تحطو الجدول. هنا عندي زايد، دابا نكرر لك، عندي هنا ناقص، هنا ناقص، كي تلقى الدائرة كيتبدل. هنا إلا حبيت تخدم بهادو يسار 3 ناقص يمين 3 زايد، متقصر راسك ما والو. عندي هنا موجبة، هنايا يسار الواحد سالبة يمين الواحد موجبة، سي بون. هادي الجداء تاعك، كاين الجداء تاعنا الناقص بدا يساوي زايد، الناقص الزايد ناقص، الزايد في الزايد واش يساوي زايد. اسكو الإشارة اف اكس حسابيين خرجت كيما الإشارة اف اكس باينين؟ نعم. هذا الدليل بلي الخدمة تاعك بكل راهي صحيحة، ما كانش تناقض ما بين البيان والحساب. اوكي. السؤال الأخير قال لك مثل سي جي علما أن جي دي اكس واش تساوي ناقص اكس زايد 3. ركز معايا في الإنشاء. يا جماعة هنا لازمنا جدول مساعد، ركز. السؤال هذا سالي مليح. السؤال رقم 7 إنشاء سي جي. جي دي إكس علما أن جي دي إكس واش تساوي لنا؟ تساوي ناقص إكس زائد 3. كي نقول لك أنا جي دي إكس ولا إكغيك كيف ناقص إكس زائد 3. هنا لازمني جدول قيم ولا جدول مساعد. يعني أفرض قيمة لإكس وأوجد إكغيك. هنايا القيم تاع إكس وإكغيك فرض كيما حبيت. هاني نكتب لك هنا أفرض وهنا أوجد. هيا لما إكس يساوي مثلا 0 كون فرض إكس 0 إكغيك دا راح يكون 3. ولما إكس كون فرضوها مثلا 3 ناقص 3 زائد 3 كون تساوي 0 خلاص. الأصفار ما تقراوهمش باش ما يغلطوكمش. هاروح نمثلو منحنى تلقاه مستقيم. هادي الدالة تاع ألف يا جماعة، كيعود هذا سالب اسمها مستقيم ويجي هابط، الدالة تجي متناقصة. كيعود هذا موجب اسمها الدالة تجي متزايدة. بدير حسابك. هنا إكغيك يساوي 3، هاي إكغيك يساوي 3 هادي النقطة هادي. عندي إكس يساوي 3 النقطة هادي، ربط ما بيناتهم، نحيو هذا ونخليكم غير واش تحتاج. سي ربط ما بين هادي وهادي، نحي الإشارات. فوالا هاو سي جي تاعنا، هذا هو سي جي. هايا جاوبنا على الأسئلة، وهاني خليتكم غير واش تحتاجو. هايا واش قالك الأسئلة؟ قال لنا عين بيانيا حلول المعادلة اف اكس تساوي جي دو اكس. حل بيانيا المعادلة اف اكس تساوي ماذا؟ جي دو اكس. اف اكس تساوي جي دو اكس، يعني هنا شوف لي نقاط تقاطع سي جي مع سي اف. سي اف منحنى البزرق يقطع سي جي في زوج نقط. النقطة هذه مثلا باش تعلم مليح، عندي هذه ا وهذه هي بي. الأ وشو الفاصلة تحل إكس تاعها، نتا كي تحل المعادلة عطيني الإكس، إكس تاعي 0. البي وشو الفاصلة تحل 3 سي بون، هذا المكان. إذا هنا اكتب نتا حلول المعادلة
كما معروفين هي فواصل حلول المعادلة، هي فواصل نقاط تقاطع ماذا؟ سي اف و سي جي و سي جي. واكتب لي مجموعة الحلول تاعي. ما هي مجموعة الحلول؟ عندنا صفر وعندنا ثلاثة. كاين صفر وكاين ثلاثة وإنزال. سي بون. قالك حل المترشحة اف اكس أقل من جي دو اكس. زدتم سؤال هنا كون طيح لنا اف اكس أكبر من جي دو اكس. هكا مسؤولية على بالك كلشي. هاي راه اف اكس أقل من جي دو اكس كيفاه نجاوبو؟ اف اكس أقل من جي دو اكس. هنايا شوف انت على اي مجال سي اف تحت سي جي، سي اف تحت سي جي. هذا الامر هذا هضرنا فيه من قبل. لا وين بلاصه المنحنى سي اف تحت المستقيم. شفتو الجزء هذا المؤشر هذا كامل اللي بدك حل هذا عبر عليه. اعطيني بدايته ونهايته. بدايته هي النقطه ا، نهايته هي بي. الا فاصلتها صفر والبي تساوي 3. هنا يسمى المجال تاعنا يخرج مجال متراجحات تخرج صفر 3. خلاص هذا ما كان. اذا هنا واش نكتبو؟ حلول المتراجحة هي فواصل، متقولش نقاط، فواصل سي اف. خدو كلمة الواقعة تحت سي جي وخلاص. وكتب لي اس فتحة ولا اس واحد بدل الاسم خاصك خدمت باس. اس واحد واش تساوي؟ قلنا صفر 3. كملوا لنا الإضافة هذيك. اف دو اكس أكبر من جي دو اكس. عاود واش نقولو؟ حلول المتراجحة هي فواصل سي اف. دركا الواقعة فوق سي جي. دوكا انت قبيل اجابتك قلت لي صفر 3. شوفوا جماعة بلا ما تشوف الرسم. قبيل كي قلت لك انا اقل نساوي كانت اجابتك صفر 3 هكا. نورمالمون كون نقول لك اكبر نورمالمون تجاوبني على الشيء اللي يبقى بلا ما تشوف الرسم. تقول لي من المفروض تخرج ناقص ما لا نهاية صفر 3 زائد ما لا نهاية بلا ما نشوف الرسم. ها نروح نضرب بلغة الرسم. هنا الجزء هذا خي سي اف خي فوق سي جي. الجزء هذا اللي بالزرق هنايا البداية تاعو هاي ناقص ما لا نهاية ونهايته واش هي؟ صفر. ها كاينة منها ناقص ما صفر. هذه الجزء هذا خي سي اف فوق سي جي بدايته 3 والنهاية تاعو واش هي زائد ما لا نهاية. دونك لهنا واش نكتب؟ هنا نكتب اس 2 تساوي ماذا؟ ناقص ما لا نهاية صفر اتحاد. كيفاه نلمو المجالات باتحاد 3 زائد ما لا نهاية. هنا حتى فتحت المجالات من هاك ما حطيتليش تساوي. كنت حطيت تساوي هنا نغلق جهة الصفر نغلق جهة 3. انتهى. كتبتوا المعلومات. نتمنى ان شاء الله تخدموا في الفروض كامل. في امان الله. السلام عليكم ورحمة الله.